فيها des gendarmes، ويكون فيها باش حتى الشباب نتاعنا ما يروحش الكيف الكيف ولا يروح شراب، حتى كي يجيبوا ربي يلقى منطقة سياحيه، يلقى بلاصة مليحة. احنا وجه الفساد بلديه المحلب ما عندناش حتى بلاصة نتنزهوا فيها، فهذا الشباب راهم كيف كيف. احنا نطلب من الشباب نتاعنا يكون عنده قرار. انا ما نتبعش والديا، غدوه يموتوا والديا واش نلقى؟ لازم نحق انسان فوق يريكلامي عليا، يوقف عليا، يهضر عليا. لازم نزيد الشباب هذا نعرفوه ولد بلاد. هنا انا نعرف ولد بلاد، واحد ما يلوح لي في جيبي، لا المير بوزيان لا شراب، واحد ما يلوح لي في جيبي. انا شراب نعرف ولد بلاد، منا ومنا يحكيوا عليه. حارب الارهاب، هذا راه كان يكافح الارهاب، والقوميه راهي كانت تضرب ورا الشوك. ويجي عندك واحد كان يصلح في الغنم ولا ما نعرف وين كان مضرب، يترشح ترشح عليا يحكي في الولاية. باش تنسى في الولاية تفخ سليسي عند واحد يكون في المستوى. الشباب راه الحمد لله، بلدي في من بلدنا نعرفوها، انا ولا في البلاد هذا بزاف كل هذا الرجل العظيم، هذا المقاتل امبراطورية روما العظيمة. تفضل يا شمعي شافضة. انا نهضرك direct، احنا كبلدية اشكواه ولا تريك شكواس تريك ديال كنساح لازم لها واحد بالعقل. اغنى قدام المشروع شنو نجمع على الحمد ولا غنى نشري لي سكوا ما غاديش الحمام. والله غير صح. هاي l'université هنا اسمها première، هنا اسمها غومي. l'université جامعة الهامة، حديقة الحيوان كاين دير باه صنع ديس دوبان normalement دير نحن. البلدية رانا محقورين، رانا normalement رانا ضايعة بمعنى الكلمة، رانا ضايعة. وراح الجامعة نبني السيف هذا من 15 كيلو باش ندير الجامعة. هتوصل غادي توش توش ناس مايلو. اسمع نهضروا بلا ما نفسروا، بلادنا هذا بلادنا، نهضروا الصراحة. اللي عنده خطوط في الجامعة راح على بالك واش كاين في الجامعة. على ما تكونش الجامعة بعدا انا نروح نوصلها انا، نوصلها انا بيدي حتى ما يكون خوها شي سويله يقول لك انا ها السلسل شد الحامه، السلسل شد ما في الحامه، تعوز شد الحامه. الشيخ الشيخ ما تجيبش مسعيدة بعد البار. الشيخ ما كان مسعيدة. كيفاش أنا راني رئيس ووكيل الجمهورية لدى بلدية المحمل. نحن نشكر فخام رئيس البلدية الأستاذ فاتح مهماه. الأستاذ فاتح مهماه راهو عبرة للمجتمع، راهو إنسان جدع، إنسان بمعنى الكلمة، c'est un vrai homme. نهضروها بلغة داركاز. إليك الكلمة الأستاذ فاتح. لازم نطلبوا من ترشح هذا تاع 20 ماشي يدخلوا تسكوا الشرطة القضائية مع الشعب. هذا هو الطلب. انا راني نحب ارواح دقيقة من شهر ارواح نمشي نخسر الناس كاش كتلونسي دير فيسبوك ومن بعد ياسم تمشوا غير كان تزن دا نقراش غير كي وديش كان تزن دا نقرا غير كاين حوايج ما ديرهمش. كاين حوايج ما تلونسيهم. انا غير كتلونسي لي اش ما عامل شهر من اجل محاربة الفساد، من اجل النضال والدعوة عامة للشباب. لا اليوم راني قاري sciences politiques. نروح كيو سبت شهر نحكي الموقع الاستراتيجي لافريقيا جنوب شمال قارة اسيا. تقع الجزائر شمال القارة الافريقية ويحدها شمال البحر المتوسط. نعم. بلدية المحمل راهي بلدية والله ناس راهي ولد مصر. يا ولدي تشوف اسرائيل، اروح عاد اروح تسمع الكلام الطيب. جانا سليفان ويش تقاريا شخص الخضر فيش. كلام طيب، كلام. ويا البارح حلمت بعضك خلت غرامي لينا الرئيس افسخيطة سيدنا عندي الجزائر تشوف ما ضبط. يا جماعه، ان شاء الله كي يجينا الوفد هذا اللي راح يجينا من خمسه معاهم مترشح، هذا واش نديرو؟ نسكتوا بلاد.